النور حاسة بيك وبتشفع لك عند حبيبها يسوع في كل صلاة. مفيش دمعة نزلت منك إلا وهي عارفاها وطالبة من ربنا يمسحها. ارمي حمولك عليها وصدق إن العذراء مش هترد خايب أبدا، بتطمنك وبتقويك. ارمي حمولك على ربنا، ما تشيلش فوق طاقتك. سيب الهم اللي مكسر قلبك بين ايديه، لأن ايده أمينة، وعده صادق. هيعوض كل دمعة نزلت من عينيك، وهيجبر خاطرك جبر يخليك تنسى مرارة الأيام اللي فاتت. هيعوضك عن كل فترة صعبة عدت عليك، عن كل باب اتقفل، عن كل حلم اتأخر، عن كل مرة قلت ليه يا رب. ربنا مش بس هيعوضك، ده هيبهرك، هيفتح قدامك أبواب ما كنتش تتخيلها. أبواب فرح لقلبك، أبواب راحة بعد تعب، أبواب سلام بعد خوف. لأنه لا يخزي منتظريه أبدا. اللي يستنى ربنا عمره ما يطلع خسران. يمكن الوقت يطول، بس التدبير دايما كامل. الله صالح، وصلاحه مش بالكلام، ده أفعال ومعجزات وتغيير حال في لحظة. تدابيره كلها للخير، حتى الحاجات اللي وجعتك كانت بتحضرك لمرحلة أجمل. حتى التأخير كان حماية. يمكن انت شايف الطريق مقفول، بس هو شايف الصورة كاملة. يمكن انت شايف المستحيل، بس هو إله المستحيلات. الله قادر يعمل اللي انت مش قادر تعمله، قادر يغير الظروف، قادر يقلب الموازين، قادر يبدل الحزن فرح والضيق سعة والخسارة تعويض أضعاف. هيدبرها، اطمن، هينقذك في اللحظة الصح، هيستجيب لصلاتك. فما تستسلمش وما تقولش خلاص. لسه في فصل جديد من حياتك هيتكتب، لسه في مفاجآت حلوة جاية في الطريق. قول بقلب واثق: يا رب أنا سايبها عليك، وسيبه يشتغل، سيبه يصلح اللي اتكسر، وسيبه يعوضك عن السنين، وسيبه يملى بيتك سلام وقلبك طمأنينة وحياتك فرح حقيقي. افتكر دايما اللي خلقك مش هيضيعك، واللي عدى بيك في أصعب أيامك قادر يعدي بيك لبر الأمان. يمكن النهاردة دموع بس بكرة ابتسامة، يمكن دلوقتي انتظار بس قريب تحقيق. الله صالح، الله قادر، الله سامع، والفرح جاي. ارمي حمولك عليه، والأيام هتثبت لك إنه كان بيدبر كل حاجة للخير وللفرح والتعويض يليق بقلبك. خليك واثق دايما إنه هيجي اليوم اللي من كتر الفرح فيه مش هتعرف تمسك دموعك، وهتقعد تقول: يا رب إزاي عوضتني كده. خليك دايما ماسك في الأمل، حتى لو كل حاجة حواليك بتقول عكس كده. لأن ربنا عمره ما بينسى قلب اتوجع، ولا دمعة نزلت من عينيك في سكون الليل. هو شايف تعبك وسامع تنهدتك وعارف قد ايه استحملت. يمكن الوقت طول، يمكن الاستجابة اتأخرت، لكن التأخير مش نسيان، والسكوت مش غياب. ربنا مستني اللحظة المناسبة، اللحظة اللي يدهشك فيها، اللحظة اللي يعوضك فيها أضعاف عن كل وجع، عن كل خذلان، عن كل ليلة نمت فيها وانت موجوع. هيجي اليوم اللي حزنك يتحول لفرح، وكسرتك تبقى قوة، وجرحك يبقى شهادة على أمانته. ما تفقدش ثقتك، حتى لو الدنيا ضاقت، حتى لو حسيت انك لوحدك. هو جنبك وإيده شغالة في حياتك حتى لو مش شايف. يمكن هو بيجهز لك حاجة أكبر، يمكن بيبعد عنك حاجة كانت هتكسرك، يمكن بيكتب لك فرحة تخليك تنسى سنين التعب. افتكر دايما ربنا مش بينسى ومش بيتأخر، ومش بيخيب رجاء حد وثق فيه. خليك ثابت، خليك مصدق، خليك مستني، لأن الفرح اللي جاي هيكون على قد صبرك، على قد دموعك، على قد قلبك الطيب. قول من قلبك: يا رب أنا واثق فيك حتى لو مش فاهم. أنا مستني وعدك وعارف إنك هتعوضني. وافتكر أجمل فصول في حياتك لسه ما اتكتبتش، أقوى فرحة لسه ما جاتش. حزنك مش النهاية، ده بداية لحكاية تعويض عظيمة، واللي جاي أحلى بكتير. ثق واستنى وافرح، وارمي كل تقلك عليه وسيبله الدفة. هو أدرى بالبحر وأمواجه، وأعرف بالريح اللي بتعندك. اطمن، انت مش لوحدك، انت متشال جوه قلبه، ومحفور اسمك على كف ايديه. حط همومك بين ايديه وارتاح، سيب القلق عنده وامشي. ده شايف اللي انت مش شايفه، ومرتب لك الخير حتى لو الطريق باين صعب. ما تخافش، انت جوه نن عينيه، محفوظ ومصون. حتى لو الدنيا حواليك بتتهز، ركز في طريقك وما تلتفتش للي يخوفك. هو هيفرجها في الوقت الصح، وهيدبرها بطريقة تخليك تبص ورا وتقول: ازاي كنت قلقان. ده ملك الملوك، لو قال الكلمة كون تكون، ولو أمر بالفرح يدخل قلبك في لحظة. ما تشيلش هم بكرة، بكرة في ايده وانت في حضنه.
فاكر الوعد؟ من ذا الذي يقول فيكون والرب لم يأمر؟ يعني مفيش حاجة بتحصل غصب عنه، ولا وجع بيعدي من غير ما يكون عارف، ولا دمعة بتنزل إلا وهو شايف. لو اتأخرت الاستجابة فده مش تجاهل، ده ترتيب. ولو الباب اتقفل فده مش رفض، ده حماية. يمكن انت مش فاهم دلوقتي، لكن قريب جدا هتفهم، وهتشكر ربنا على حاجات كنت فاكرها كسرة وطلعت نجاة. قول بقلب واثق: يا رب أنا مسلم لك الدفة، انت تسوق وانا وراك، انت تقود وانا مطمن. اصل اللي ماسك حياتك مش انسان بيغلط، ده اله المستحيل، اللي حول البحر للطريق والليل لفجر والحزن لترنيمة. اوعى تسيب الخوف يسرق سلامك، ولا التفكير الكتير يطفي نور الرجاء جواك. انت ليك اب سماوي بيغير الاوقات والمواعيد عشان يجي الخير في احسن لحظة. صدقني، اللي جاي اجمل من اللي فات، والتعويض هيكون على قد الوجع ويمكن اكتر. خليك ثابت وخليك مصدق، خليك دايما فاكر انك ما تسبتش لحظة ولا هتتساب. وساعتها هتبص للسما وتبتسم وتقول: انا كنت خايف ليه وانا معايا اب زي ده؟ الله دايما بيشتغل بحكمة وتدبير احنا مش شايفينه. حتى لو الدنيا باين انها ملخبطة، هو شايف الصورة كاملة. ربنا بيعديك من وسط النار من غير ما تمسك فيك، وبيطلعك من الضيقة أقوى وأنضج وأقرب ليه. انت شايف الموضوع صعب، هو شايفه سهل. انت شايفه مستحيل، هو شايفه فرصة المعجزة. الله قادر يغير كل الظروف في لحظة. كلمة منه تقلب الموازين، إشارة صغيرة منه تفتح أبواب كانت مقفولة بالسلاسل. ادعوه وانت واثق انه سمعك، واثق انه قريب جدا، أقرب من أنفاسك. يمكن تستنى، يمكن تحس ان الإجابة اتأخرت، يمكن تقول: ليه يا رب سايبني؟ ليه سايب الأمور توصل لكده؟ أوقات الشك يدخل قلبك، أوقات الحزن يعلى، أوقات تحس انك لوحدك. لكن الحقيقة هو ما سابكش لحظة، هو بيجهز لك حاجة أكبر من اللي طلبته. بيرتب أحداث مش شايفها، بيحرك أشخاص من بعيد عشان خاطر فرحتك. يمكن الوجع كان إعداد، ويمكن التأخير كان حماية، ويمكن اللي اتقفل كان علشان باب أعظم يتفتح. هو الوحيد اللي يقدر يعمل كل شيء لأجلك، مش الناس، مش الظروف، مش إمكانياتك، فقط هو يسوع. ثق فيه حتى لو الطريق ضلمة، ثق فيه حتى لو مفيش أي علامة قدامك، لأنه بيتدخل دايما في الوقت المناسب. مش وقت استعجالك، لكن وقت المعجزة، الوقت اللي تفتكر فيه إن خلاص انتهت، هو نفس الوقت اللي يبدأ فيه فصل جديد، فصل عنوانه التعويض. وهتشوف بعينيك اللي عمرك ما تخيلته. هتعيش لحظة تقول فيها: إزاي أنا قلقت؟ إزاي أنا شكيت؟ هيوريك عجايب مخصوص ليك، معجزات باسمك، أبواب تتفتح قدامك لوحدك، فرح يخبط على قلبك فجأة، سلام يملى صدرك من غير سبب، طمأنينة تنسيك سنين تعب. بس تشجع وما تستسلمش للفكرة اللي بتقولك إن الموضوع انتهى. لسه الخير جاي، لسه الرد في الطريق، لسه المعجزة بتتكتب. يمكن النهاردة دموع، لكن بكرة شهادة. قول من قلبك: يا رب أنا واثق فيك، حتى لو مش فاهم، حتى لو مش شايف، حتى لو مستني، أنا هفضل ثابت، لأنك عمرك ما خذلت حد وثق فيك. افتكر دايما، ربنا مش بيشتغل بالصدفة، كل حاجة بتحصل بتتحرك في اتجاه خطة أعظم. ويمكن اللحظة اللي انت فيها دلوقتي هي مقدمة لأقوى معجزة في حياتك. تشجع، ارفع راسك، كمل طريقك، لأن اللي جاي أجمل بكتير من اللي فات. قول أمين بشفاعة أم النور.